ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عامل ايه؟ دلوقتي احنا يا جماعة هنعمل فيديو ضرب نار. دلوقتي يا جماعة احنا جايين ضيوف عند عمتي قالت لنا هنعمل لكم تحدي، وتحدي مكرونة ونص رغيف حواشي، واللي هيكسب هيعاقب التاني. يلا دلوقتي معايا شوفوا مين اللي هيكسب. يلا ابدأ. يلا ابدأ. ايه ده؟ سموا الأول، بسم الله. قرب الطبق عليك يا محمد. طبعا يا جماعة الفيديو دوت انا القناة عندي المحتوى بتاعها مش تحديات بس، هم جم وقالوا لي عايزين نعمل تحدي، فقلت لهم تعالوا نجرب ونعمل التحدي دوت، ولو الفيديو دوت عجبكم خليهم يعملوا على طول. طب اتكلموا طيب. اللي بدأ التقديمة بتاعت الفيديو دوت محمد. وانا شايف مولعة. احنا دلوقتي مش قادر بس برضه هكسب التحدي، يعني هكسب. ده محمد عمرو يا جماعة وسيف عمرو. خلاص سيف عمرو. ها هو ده سيف عمرو. يلا هنشوف مين بقى اللي هيكسب، وهنشوف العقاب، والعقاب في اخر الفيديو هنشوف مين اللي هيتعاقب. ايه ده؟ كله الحواوشي. هنشوف مين البطل. كل ما يجوا يطلبوا مني ان هم يعملوا تحدي اندومي، النهارده قلت لهم طب تعالوا بقى عندنا سباكيتي، تعالوا اعملوه. محمد بيتفرج على تحديات كتير شكله. ماشي حسب الريتم. ما شاء الله، الله اكبر. لا خلاص يا سيف هيغلبك. سخنة؟ اسكت، انا خسران. لسه في حواوشي. بالراحة يا محمد، بالراحة بالراحة. يلا يا سيف، الجدع يا سيف عشان هيغلبك. ما هو بالراحة يا محمد، بالراحة يا محمد. محمد بياكل بسرعة. ايوه يلا، ما هو التحدي سرعة. امال انت عمال تقول لي من الصبح انا اللي هغلب انا اللي هغلب. هو خسران اصلا. طب يلا، لسه في الحواوشي. ده اللي هيحدد بقى مين اللي كسبان ومين اللي خسران. ابلع يا محمد بالراحة، امضغ بالراحة وابلع عشان ما تتعبش. يلا هو قرب لك اهو يا محمد. جدع يا سيف. لا لمي طبقك كويس يا سيف، ها ما فيناش غش. ينفع كده؟ يلا برافو عليك. يا لهوي. يلا لمي الطبق بتاعك كويس. محمد عنده ذمة ومسح الطبق. استنى بالراحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالراحة اندخ كويس بس عشان ما تتعبش. بالراحة يا سيف. لا لازم نندخ كويس عشان ما نتعبش. الحمام. ماشي، ما هو بعد ما ياكل ده هياكل بقية المكرونة. هو كان خسران. لا يلا لسه لما نخلص نشوف مين اللي هيخلص الحواوشي. محمد. يلا بالراحة يا سيف كده. لا لا اندغ يا سيف وبقك مقفول.
بالراحه عشان ما تتعبوش. مش لازم اتعب ابدا. العقاب هيبقى شديد. لا ما انت برضه حتى لو في بقك هتبقى خسران. ايوه لازم تندغ وتبلع اللي في بقك. لا كده غلط، اندغ الاول اللي في بقك وبعدين حط تاني. يلا. ما خسران. هو خسران. اندغ يا محمد كويس. انت ممكن تحصله على فكره بس تندغ اللي في بقك الاول. ايوه لسه هياكلها. هو مش غشاش على فكره. بس كمان. لا هيندغ اللي في بقه. بس هنشوف مين بقى اللي هيبلع الاول. وسيف ياكل بقيه المكرونه. لا مالناش دعوه. زي ما هو عمل طبق وانت تعمل طبق. لا لسه طبق كتير. مالناش دعوه عشان ما يبقاش فيه ظلم. عمال يلا يا محمد اندغ بسرعه. اندغ بسرعه. شمس بتضحك عليهم بص بتعمل ازاي. برافو سلام عليكم. البطل محمد البطل. محمد البطل. احكم عليه بايه؟ لا اقعد بقى اقعد لسه. يلا قول لهم بقى هنشيل الاكل وبعد كده ايه نرجع في العقاب. نشيل الاكل ونرجع في العقاب. دلوقتي يا جماعه رجعنا لكم. سيف دلوقتي هو الخسران وانا حكمت عليه بنص ليمونه. هو دلوقتي هتشوفوه هو بياكلها. سيف دلوقتي زعلان ان هو كسب. دلوقتي يا جماعه يلا شوفوا سيف هو بيرسم الليمونه. اجمد. ايوه اجمد صح. مش قد التحدي ما تخشوش. المره الجايه بقى هبقى بالامنيه. خلاص يا محمد نقول كفايه كده عشان حرام. كفايه كده يا جماعه. لا اكلها. طب يلا. شاطر. لا فيها. بس خلاص لا خلاص. دلوقتي يا جماعه كده خلاص عشان حرام. لهم بقى ما تنسوناش في ما اللايك. تنسوناش في اللايك والاشتراك. دلوقتي يا جماعه انا عايز الفيديو ده يوصل لحد 50 مليون لايك. 50 مليون. ايوه 50 قول مليون. 5000. لا هم 50 مليون. 5000 مش طب ما 50 تزعلوش مليون. محمد يا جماعه واعملوا له 5000 بس. ماشي يلا سلام.